السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم وصفه خطيرة لهاد المنزلة هذه ديال البرد اللي كانوا كيديروها جداواتنا. هنا كما كتشوفوا خديت واحد الاطرو ديال الحليب وخديت حب الرشاد. حب الرشاد كيكون بحال هكايا، من بعد ما نقيناه مزيان راه ما تيتغسلش، ملي كيتغسل كيتنفخ وكيخسر، غير كنقيوه ونغربلوه مزيان. درناه في الحليب بارد ورديناه فوق البوطه بطبيعة الحال يغلى. هنا عندي البيض البلدي، اللي ما عندوش البيض البلدي يدير غير البيض الرومي، ولكن كتبقى هاد الوصفة يعني بالبيض البلدي كتجي احسن. هنا كما كتشوفوا عندنا 4 ديال البيضات بلديين، انا درت على قياسي وقياس وليداتي. هنا من بعد ما كما كتشوفوا بدا كيفيض ليا الحليب. البنات دابا هاد الجو هذا راه مراد، انا دائما كندير كاسرونه فيها الاعشاب، قرنفل، خزامة، الزعتر، كنديرها في كاسرونه ونخليها تطبخ باش شي ما يعاديش. المهم هنا كما كتشوفوا من بعد ما يعني الحليب غيغلى ليا، خديت داك البيض حركته في الزلافه مزيان وغنخليه حتى كطلع الغالية كما كتشوفوا. عاد كنرمي البيض باش كيجينا يعني البيض ما يعني باين في هاد الحب رشاد هذا. هاد الوصفة هذه كانوا كيديروها امهاتنا وجداواتنا مني كانت المراة يعني كتولد، كيفطروها بهاد الحب الرشاد، كان كيدير ليها الحليب وكينوضها. هذه هي الوصفة الصراحة اللي كنا كيديروا جداواتنا وامهاتنا. هنا عندي شوية البزار، عندي شوية سكينجبير يكون مطحون على اليد، وعندي شوية ديال الملحة كتبقى اختيارية، اللي ما بغاش يدير الملحة ما يديرهاش. كرميوه كما كتشوفوا في الاخير، ما ديروش هادشي في الاول، ديروه حتى الاخر. وغادي نحركوا المكونات ديالنا مزيان كما غتشوفوا معايا. صراحة وصفه زوينة للبرد لهذا الريح هذا، والله ينفعنا يا ربي. صافي كنحركوا المكونات ديالنا وكنخليو ديك الغالية تطلع باش يطيب لينا البيض ضروري. صافي وكنخليوها ترتاح. مني كيفيض هادشي وكيطبخ، هانتوما البيض تبارك الله طاب وحبرش. هانتوما ضروري توصل المرحلة ديال الغليان باش يطيب لينا البيض. صافي خلينا حتى ارتاحت كما كتشوفوا. داك حب الرشاد كيتنفخ وكي يعني كيشرب داك الحليبه وداك العطريه. صافي وكنكبو هكا في زليفات وكنعطيوه لوليداتنا. وبالنسبة للناس اللي عندهم ال tension وداكشي راه سخون عليكم، يعني ما تاكلوش بزاف. صافي وكنعطيو لوليداتنا بالليل قبل ما ينعسوا، يعني une fois ياكلوا هاد الوصفة هادي يتخشاو في المهنطه. والله يشافي كاع الوليدات يا ربي والامهات، وشافي جميع المسلمين. هذه هي الوصفة ديالنا، كنتمنى تعجبكم. كما كتشوفوا كتجي واعرة بنينه، جربوها وردوا عليا الخبار، وما تنسونيش من like الفيديو. اعانكم الله.